مستمرين وياكم بالطابق الاول والموديلات الحلوة اللي وفرنا لكم اياها بشارع فلسطين. تعالوا شوفوا الجمال، شلون اشياء حلوة ولطيفة. طبعا هذا الموديل كلش حلو راقي بسعر 22 وربع فقط. توفر بهذا اللون واللون الجوزي واللون الاصفر. وهذا موديل ثاني هنا، خل اراويكم اياه. بعد جمال مالته ايش قد حلو، كلش حلو يلبس بهذا الجو، راح يستفادون من عند المحجبات وغير المحجبات. تعالوا بعد خل اراويكم هذا الموديل بعد جمال، شلون جاكيته حلوة وثخينه بنفس الوقت بسعر 14 وربع فقط. توفر بهاي الالوان اللي انتم تحبوها واللي ترهم ويا تنسيقاتكم. بعد جمال اي لون تحبوه ويعجبكم راح تلقوه متوفر. تعالوا اراويكم هذا موديل، شوفوا شلون اشياء موديلات حلوة ومختلفة. يعني تعالوا لا تفوتكم الفرصة واستغلوها واشتروا اي شيء يعجبكم ويناسبكم. هاي الالوان مالته طبعا الوانه كلش حلوة وراقيه. تعالوا زورونا، عنواننا صاير شارع فلسطين قريبين على مرطبات نادي. وقبل لا انسى فد موديل، تعالوا خل اراويكم شنو حابين اراويكم. اراويكم هذا الموديل، هاي التكملة مال ذاك اللون، هذا الاصفر مالته ما راويتكم اياه. وتعالوا هم اراويكم هاي الكوتات اللي تكون بهالشكل، كلش حلو راقي هذا الكوت، اغلب الزباين اخذوا من عنده بصراحة كلش حلو. وانا وحده من الزبونات. اتوفر هم بهذا اللون الاسود، تقدرون تختارون اي لون يعجبكم ويناسبكم.